Publication ولا un reel ولا يطيحوا عليا جماعه: oh là là ما تحشميش، oh là là كيفاه راجلك يصورك، oh là là راجلك ما يغيرش عليك، كيفاه انت تباني وراجلك ما يبانش. شغل كاسيطه وحده تتعاود، les mêmes critiques، les mêmes gens. D'ailleurs انا نصفي هذه الحاجة الاولى. حاجة deuxième، mêlez-vous de vos affaires. حياتي ça concerne que moi-même. واحد ما عنده الحق يدخل روحو في حياتي، كيف عايشه، كيف متفاهمه مع راجلي، راجلي واش قابل، انا واش قابله. هذه حياتي انا وتولي ليا انايا. Voilà، donc انا c'est mon profil، c'est mon compte، je partage فيه واش نحب. Je dois à personne des justifications. ما justifier حتى بنادم واش راني حابة ندير. Et puis الا عجباتك دير j'aime، ما عجباتكش vous pouvez même me bloquer، normal، عادي جدا. ما عجبكش حاجة بلوكيني، بصح ما تجيش تدخل روحك في حياتي وعيب وحشومه، parce que رانا في الحلال انا وياه الحمد لله. شوفوا روحكم نتوما اللي راكم في الحرام وتهضروا مور l'écran. Tout court، انا عندي une communauté، ماشي تبعوني des abonnés، mais c'est صحاباتي هادو، خواتاتي. نحب نشارك معكم كل حاجه، اي حاجة هكا، surtout هكا des idées، surtout les moments هكا اللي نحس بلي يكونوا عندي des souvenirs كيما في زواج. انا كاش نهار خبيت عليكم؟ Jamais. كاينين عباد يقول لك خصوصية وما خصوصيه، ياك ما كومش تدخلوا معايا لل chambre، ما دخلتكمش معايا la douche كي كنا في la baignoire. كيف كيف نعرف حدودي ونعرف الخصوصية وين تكون. شغل ما تجيش نتايا توريلي الحدود تاعي، الحدود هذوك طبقها على روحك. اما انا الحمد لله راني في الحلال. انا اذا وريت تجي عليا راني مع راجلي، راني مع حلالي، ما رانيش مع صاحبي ونجي نطيح عليكم خشينه. فهمتوني؟ هذه حاجه وحده قالت لي خا ما حد في الدوش وصلت بكم الجرأه. شغل حنا تورنينا ما باش كشوه هو بان غير شعري هكا نغسل في ال shampoing. Mais كل واحد وتخمامو كيفاش داي كيفاش جاي، وما تجيش طوبلي.